الو وي احمد tu m'entends دابا مزيان صافي كنسمعك السيد. صافي مزيان تقطع دابا هذيك 40 minutes آه. d'accord يلا donc وي. on va revenir لهادشي اللي درنا ديك قبيله donc pardon je m'excuse voilà اذا قلنا la probabilité هاد لا ديفينيسيون اللي درت لك انا في الاول كنرجع ليها في لو كا ديال ما عندناش ايكوي بروبابيليتي ولكن هاد لو كا ديال ايكوي بروبابيليتي هو اللي كنلقاوه دونك اشنو كنستعملوا الا عندنا هاد اش كنقصد بعدا بلو كا ديال ايكوي بروبابيليتي الوغ باردون الوغ لو كا ديال ايكوي بروبابيليتي راه مهم بزاف ليكوي بروبابيليتي ملي تيكونوا دوك لي زيفينمون élémentaire événement élémentaire يعني باش لا probabilité باش تاخذ عنصر واحد من دوك امكانيه وحده من دوك من ديك الليغن ولا من هذا اللي تنسميهم لي زيفونتواليتي élémentaires les événements élémentaires ont la même probabilité عندهم نفس الاحتمال la même probabilité واخا مزيان ولكن هذا الشيء في الحقيقه باش كنعرفوه حنا في التمرين probabilité كنعرفوه بواحد لا فراز avec des phrases لي فراز اللي كنعرفو تيقول لك مثلا بالنسبه للبياس دو موني باردون بياس دو موني ان دومي ان دومي. تري بيان ولا لو دي كيقول لك نون تروكي داكوغ لو دي ولا هذا نون تروكي ولا بالنسبه لي بول تيقول لك واحد لا فراز تيقول لك انديسيرنابل داكوغ انديسيرنابل او توشي بالعربيه تيقولوا نفرقهمش. غير قابله للتمييز بواسطة اللمس داكوغ اذا ما يمكنش اننا يعني لابول مثلا الا حطيت صبعي او يديا في اليورن مثلا ما يمكنش نفرزها باغ اكزومبل مثلا باش نقدر نفرزها يعني الا كانت باش نعرف انا بانها سميتو مثلا لابول تيل تيل مثلا نقدر باردون ايسي انديسيرنابل و touché دونك هنايا اندي اس سي انديسيرنابل و touché مثلا يعني بعض لي رومور تيقولوا بان مثلا في دي تيراج سور كيديروا دوك لي بول كيحطوهم مثلا في الثلاجه في ان ريفريجيراتور مثلا ملي كدير يديك بحال هكا كتلقى بان مثلا لابول بلون لابول شويه فخواد كتعرفها بان لابول ديال ان تيل اون تيل ايكيب مثلا ولا داكوغ ولا بلا فورم ديالها مثلا اكسيتيرا هذا هو المعنى ديال هذه كتكون ديسيرنابل او توشي حنا لا حنا ما خصهاش تكون ديسيرنابل او توشي دونك هاد لا فراز هذه مهمه في التمارين داكوغ ولكن باش نتفقوا حنا كاع واحد القضيه هو حنا نتفق انا مع التلامذه والاساتذه يعني مفتشين كيتفقوا بان بعض المرات يعني تيكون يعني واحد سهو من داك اللي حط التمرين الى اخره يقدر ما تلقاهاش ولكن الا ما لقيتي واخا ما تلقاهاش خدم بها داكوغ خدم بها بانها غير قابله للتمييز باش تخدم بليكوي بروبابيليتي ولكن جو بونس با في الوطني هذا الخطا هذا ما يمكنش يسهاو عليها دائما كتلقى هاد لا فراز هذه دونك الا لقيتي هاد لا فراز كتعرف راسك انت راه في لا سيتوياسيون كنقولوا اوني دون لا سيتوياسيون ديكوي بروبابيليتي داكوغ ولا ملي يكون لو دي نون تروكي ولا لا بيس دو موني نون تروكي راه تيكون ليكوي بروبابيليتي دونك احنا كاع في ليكوي بروبابيليتي ومن بعد دونك دابا اش غادي يولي غيولي دونك ليكوي بروبابيليتي كتعطيك الامكانيه لهاد العلاقه هذه ايكوي بروبابيليتي اشنو هي لا غولاسيون اللي غنخدموا بها كيولي لا بروبابيليتي ديال ان ايفينمون اش كيساوي كيساوي لو كاردينال ديال هذاك ليفينمون يعني لو نومبر دي زيفونتواليتي اللي كاردينال دو اوميغا. مقسوم على كاردينال اوميغا داكور راه دابا التلامذ كيسحبوا ما ان هذه البروبابيليتي دائما هي هذه اتونسيون راه الا رجعنا اسمح لي الا رجعنا لهذا لوكا ديال اللي قلت لك في الاول ديال لي دي مثلا لي زيفونتواليتي كل وحده عندها يعني عندها احتمال مختلف
ما كتوليش هذه ما كتبقاش فالابل هذه العلاقه. دونك هذه العلاقه فالابل جوست في لو كا ديال ايكوي بروبابيليتي. صافي. وهذا هو اللي كان عندنا في المقرر. وهذا هو لو كان اللي عندك في المقرر اكزاكتومون. اذا صافي. اذا صافي فوالا، يا باش تكون عارف انت في بالك وصافي. راه مزيان نكون دايرين في بالنا هذه المساله. دونك قبيله الا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال هذا ليفيرمون ا، اش كان شنو هما الكاردينال ديال ا في نظرك؟ هو 3. شحال من ايفونتواليتي فيه؟ شحال من امكانيه فيه؟ فيه 3. 3 والكاردينال اوميغا شحال هي 6. 6 دونك كان ممكن يا نكتبوا 1 دومي. ديريكتومون هي 3 sur 6 هي 1 دومي ديريكتومون. صافي. وهذا الشيء اللي غادي نعودوا نستعملوه حنا مباشره من بعد ان شاء الله. يلا نعطيك دابا، نعطيك ان اكزومبل. اون برون ان اكزومبل. واخ. داكور. فوالا دونك هنا probabilité exactement. شوفوا الا كان شي اكزومبل هنا يكون شي اكزومبل زوين. يلا عندنا هاد تيبان لك اسكو تو فوا لو وي كور؟ كيبان لي. تيبان لك مزيان صافي. واش باقي شي حاجه في لوكو؟ باقي شويه، ولكن ما يمكنناش نديروه يعني في هذه الحصه كامل لان باقي طويل شويه. باقي probabilité conditionnelle. probabilité totale ما عندكمش. probabilité conditionnelle ولا variable aléatoire. هادو هما لي دو بارتي اللي بقى. نخليهم بور اون اوتر سيونس. صافي. باش لان سورتو لا probabilité conditionnelle تتبغي شويه ديال التركيز. اوكي صافي. داكور. يلا نبداو نخدموا على هذا ليكزومبل. هذا ها هو قدامك. واخ. Un sac contient 4 boules rouges, 3 boules vertes. Voilà. هنا غادي نزيد واحد. On suppose que les boules sont indécernables au toucher, d'accord? Oui. Yalla. On suppose que les boules sont indécernables au toucher. Alors, un sac contient 4 boules rouges, 3 vertes et 2 boules blanches. On tire simultanément et au hasard 3 boules du sac. Combien y a-t-il de résultats possibles? Monsieur هنا ما كاينش avec remise et sans remise. لا هذاك في successive. احنا ما عندناش successivement، هنا simultanément. صافي D'accord? صافي. يا Combien y a-t-il de résultats possibles? oui. بلاتي نحسبها. Oui. لا ترجع لي. انا رجعت. تيبان لك؟ واش تيبان l'écran؟ وي. تيبان l'écran اللي فيه l'exercice ياك؟ نو. لا ما تيبانش. d'accord. je vais revenir. donc دابا مزيان. سو كاين 84 كا. d'accord. donc شنو هما؟ شنو هما؟ 9 سي. هنا بعدا اولا لي زيفونتواليتي عندهم واحد السميه بويسكو دونك اون تير سيمولتانيمون. دونك شنو كنسميو هاد لي كا هادو؟ كنقولوا لهم سو سون دي كومبينيزون. عقل عليهم. ياك انت خدمتي بالسي. ايوا عقل. سي راه منين جايه من كومبينيزون. واخ. دونك غادي نقولوا le nombre de combinaisons توليفات بالعربيه تنقولوا تاليفات ولا توليفات. le nombre de combinaisons de combien قال لك؟ oui possible de 3 parmi et au hasard 3 parmi 9 parmi le total 4 4 parmi 9 exactement parmi 9 et donc les rois c'est 3 parmi 9. Les rois combien قلت لي؟ 84. 84 très bien. Voilà donc كاين 84. هذا شنو هو هذا؟ هذا نورمالمون هو غادي نكتبوا غادي نسميوه هذا هو لو كاردينال دو اوميغا.
d'accord. Cardinal de oméga. اه Ah, ah, هو لو نومبر دو بوسيبيليتي كاملين. دابا لاحظ معايا قبيله فاش كان عندي ديك لا ليكسبيريونس، كانت ليكسبيريونس سامبل اللي هي لو دي، شحال من ايفونتواليتي كاينين هي سته. اذا كان oui. بامكاني انني نحط هذاك اوميغا تنقولوا اون ديتاي بتفصيل. دابا اوميغا اون بو، واش اون بو ليكريغ Non, ديتاي؟ c'est très سي grand. ديفيسيل. فوالا عندنا 84 امكانيه، هو بزاف. Donc, on s'intéresse juste au nombre. داكشي اش تنقولوا le dénombrement. D'accord. هنا كاين Ah, واحد لو مو ها هو au hasard. Au hasard. هاد au hasard ça veut dire بان راه كاينه عندك لي كوي probabilité، راه كيكونوا des mots clés. صافي. oui. Donc يلا on calcule la probabilité des événements suivants. A. لاحظ معايا دابا حنا راه خدامين بالدينومبرومون او ميم طون خدامين probabilité Ah, بالدينومبرومون. ah. يلا. Donc Probabilité. had le A se réalise. Had le A se réalise. Quand est-ce que A se réalise? Obtenir trois boules de même couleur. De même couleur. Ah, ah. Ou simultanément, on tire en même temps. يعني كنهزو ثلاثة في آن واحد تنقولوا. Ah, il y a إذا C1, 4 بلاتي قبل ما fois ندوزو السي، اسمح لي، قبل ما ندوزو السي غادي نعطيو بعدا شنو هما لي زيفونتواليتي اللي يقدروا يكونوا في A. Donc A se réalise si on tire quoi? trois Obtenir. boules rouges, trois boules vertes. Très bien. Ou bien trois boules vertes. ياك. Ah, اذا هذا لو ا هذا دونك كاينين سوا غادي نقولوا اذا 3 بول، اذا في ou la RRR. ou bien فوالا ار. هادو هما لي زيفينمون اللي كاينين اللي كيكونوا. لاحظ معايا هنا ما استعملتش Oui, لي بارونتيز، استعملت لي زاكولات. علاش؟ لان في الكومبينيزون في السيمولتاني لوردر ما تيكونش مهم. oui. دونك هنايا دونك كنستعمل لي زاكولات. يلا عطيني دونك لا ريبونس. دونك P de A, غنقولوا بي دو ا est égal C 3 parmi 4. cardinal de A sur cardinal de oméga. اذا شوف انا واحد القضيه اللي كنقول انا للتلامذ باش انت كاع تهني راسك من هذا الصداع هذا كامل. في لو ديبي ديال ليكزارسيس، في لو ديبي كاع انت قبل ما تبدا ليكزارسيس، قبل انت مزيان بتقول لو نومبر دو كومبينيزون اكسيتيرا، وبتقول قبل ما تبدا تكالكولي هاد لي بروبابيليتي كاملين بتقول et puisque on tire au hasard ou là, puisque les boules sont indécernables au toucher, donc dans tout l'exercice, on a la situation d'équiprobabilité. وراه هادشي راه ما كيكتبوهاش التلامذ، بروبابيليتي راه قليل فين تلقى شي واحد كيكتب هاد لي جوستيفيكاسيون. اغلب التلامذ كيدوزو ديريكتومون يحط لك بي دو ا يقال كارد ا على كارد اوميغا. يلا كونتينيو. اشنو هي كاردينال ا؟ C 3 3. parmi 4 Très bien. Ou fois non, non, plus. plus. Voilà. Plus. C 3 parmi 3. Très bien. Sur le cardinal oméga, il y a 84. D'accord. Il faut gagner 4 plus 1, les 5. Les 5 sur 84. Est-ce qu'on peut simplifier davantage? Même que non, on ne peut pas. Donc 5 n'est pas un diviseur de 84. Oui. Donc la probabilité de l'événement هذا فوالا هي في الحقيقه حنا كنحسبوها هكا. الا بغينا كاع فريمون نشوفوا واش شنو هي هاد البروبابيليتي، واش بروبابيليتي فورت ولا لا، غنقسموا 5 على 84 بتعطينا. عرفتي شحال بتعطينا هادي؟ تقريبا بتعطينا تقريبا 5 0,06. 0.6، يعني Oui. تقريبا 0,06. عرفتي شنو هي 6%. Donc c'est Ah, une probabilité très faible. Donc c'est une très faible. probabilité très faible. وراه باينه، فهمني باش تلقى ثلاثه لي بول دو ميم كولور شويه صعيب. داكور دوزو لو probabilité دو بي. يلا عطيني بعدا لي زيفينمون اللي ممكن يكونوا في بي وندوزو البروبابيليتي ديالها. Assez distinct. Distinct, ça veut dire différente, deux à deux différentes.
Ah, Distinct, ça veut dire différent. Ça fait j'ai même distinguer. Distinguer. Ou 2 à 2, ça ألقوا veut... نعم. Oui, RVB. très bien. Donc, il y a une seule éventualité اللي هي R, Oui. V, B. راه فرق رانا هنا ملي درت هذا عرفتي هادي بلاتي بنسولك واش هاد لي دو زونسومبل واش بحال بحال غادي نكتبهم Oui. وي بحال بحال اكزاكتومون لان غنى ماشي حسنا مهم. لان الترتيب ماشي مهم داك الشيء علاش انا درت لي زاكولات ما درتش بارونتيز كون كان تريبلي بارونتيز راه كانوا ديفيرونت حسن اكزاكتومون دونك شنو هي البروبابيليتي دو بي بيان سور دائما ليكوي بروبابيليتي هي كارد بي على كارد ا على كارد كارت اوميغا أوميغا. باردون هي ناخذ une rouge une boule rouge et une verte et une blanche Oui. يعني سي سي Yes. اش سي 1 C'est un parmi 4 très bien fois fois مازال T1. ما كملناش 3 اذا كنضربوا fois 3 سي fois c'est 1 un parmi 3 3 fois fois c'est un c'est 1 parmi 2. parmi 2 حسن جدا ولتحت 84 دونك هذه تعطينا 6 fois 4 هي 24 على 80 84 تعطينا 24 على 84 Il y a 24 2 sur 7. هي 2 sur 7 حسن راه التلامذ ما كاين اللي ما كيختزلش اتونسيون راه خصنا نختزلها ونعطيه الشكل المختزل فوالا سي بون واش Oui. واش قيدتي عندك هاد لي دوني ديال هاد الصاك هذا عندك شنو هو؟ لو الصاك ستاك. باش ندوز غير باش قيت لي دوني. صافي يلا باش دابا قال لك اوبتونير 3 بول ديستان ما قالكش 2 ا 2 obtenir 3 boules distinctes. اييه سي نفس الحاجة واقيلا. بحالاش مثلا هاد نفس الحاجه شنو غادي نديرو نفس الحاجة بحال بي. ولكن شنو هي ديستان راه دابا غيكون شويه الخدمه صعيبه الا بغينا نحسبوا ديريكتومون سي قلنا obtenir 3 boules distinctes ou la différente deux boules distinctes pardon 3 boules distinctes راه الا لقيتي بلونش pardon blanche et rouge ولا je sais pas ياك عندنا rouge تما هذا راه اه c'est une possibilité راه هذه راه possibilité اه واخا هاد الجوج بحال بحال امم فهمتي دابا لان قال لك يكونوا ثلاثه مختلفه في مجموعها بحال تيقول لك دون لور انصومبل يعني الا كانت وحده غنديرو نعم مسيو بالنسبة للكاردينال سي اها غناخدو مثلا اون كولور مثلا لو روج مهم. ونديرو اغ بحال ديك اغ باغ هذه البوسيبيليتي الاولى. وي اشنو هما لي كولور اللي عندك لي غندير كولور 3 اللي كاين كولور. 3 كولور اللي هما بلانش و فير و روج ياك اه تري بيان ناخدو البلانش شحال مثلا فيها لو نعم بلونش 2 2 والفيرت 3 شحال عندك بالفيرت والروج 4. 3 والروج 4 ياك هما هذوك غير باش يكونوا لي دوني اه هما هذوك ولا لا ياك هما هذوك وي 2 3 4 صافي هنا راه غيكون عندنا بزاف ديال لي كا انا بغيت نسولك واحد السؤال شنو هو ليفينمون كونترير ديال سي ديال سي اه دو ميم كولور هي تري بيان ا. ضد ها انت شوف لاحظ معايا اه دابا ملي تيكون عندي سي والسي وكاردينال دو سي بلس كاردينال دو سي باغ هي ا. والسي باغ ملي تيكون فوالا ملي تيكون عندي مثلا السي فيه بزاف الامكانيات ايفيدامون راه السي غيكونوا فيه قلال لان في التوتال خص يعطيك ديما اوميغا متفقين دونك انت وي كتشوف الا كان دائما الا عندك السي فيه بزاف الامكانيات وخفتي لا تلف اش كدير دوز ليه انت من السي باغ
سي بار Oui, كيكونوا فيه يجي امكانيات قلال، وحنا اون سي لا ريلاسيون بين لي بروبابيليتي ديالهم. داكور. دونك هذه سي شنو oui. هي ضد هو اش هو داك Donc c'est ليفيرمون الاول blue couleur وA هو وA. Ah. اكزاكتومون. اذا حنا دابا هنا غندوزو ليه من عقل. دونك اوبتونير 3 بول ديستانكت ماشي 2 ا 2 هي ديستانكت. دونك غيكونوا دو ميم لي 3 بول دو ميم كولور. دونك غيكون هو باردون ايسي سي بار. دونك غيكون سي بار هو ا. اذا شنو هي لا بروبابيليتي؟ شحال لقينا في ا قبيله؟ A, اه 5 sur 84. تري بيان. دونك وحنا كنعرفوا شنو هي لا غولاسيون اللي كتجمع لينا لا بروبابيليتي ديال ان ايفيرمون مع ليفيرمون كونترير. لا سوم ديالهم P égale oméga. est égal à 1 اللي هي 1. Ah, حيت c'est égal à 1. 100% هي 100 sur 100 اللي هي 1. داكور. قال لها 100% راه هي 1. اذا Monsieur, نعم monsieur, je pense نخدموا بالكاردينال. بالكاردينال. حيت P de C نعم égale à cardinal de C sur cardinal de oméga. ها وcardinal de C هو 1 moins cardinal de C bar. بحال ماشي بحال 1. بحال. لا ماشي 1. لا ماشي 1. اتونسيون 1 راه ملي كنهضروا على البروبابيليتي. Ah, ah. اتونسيون دابا بلاتي دابا الكاردينال ديال سي الا زدتي عليه الكاردينال ديال سي بار غادي اش بيعطيك؟ 80. بيعطيك الكار ماشي 1 الكاردينال ديال اوميغا اللي هو 84. Ah, وراه ah. سا غوفيان او ميم لان شنو هي البروبابيليتي؟ راه كنقسموا الا قسمنا كلشي على كاردينال اوميغا غتقسم Ah. شحال بغيت تلقى هنا 1. دابا حنا بحال عاودنا برهنا على Probabilité. برهنا على هذه العلاقه هذه شفتها. ها حنا برهنا Ah, عليها. ah. دونك با لا بين دونك نخدموا نيشان بروبابيليتي. دونك الا جمعنا لي دو بروبابيليتي غنلقاو 1. Donc, la probabilité de C peut être qu'il y a 1 moins 5 sur 84. Il y a combien? Et il y a, je pense, 79 ياك 79. Ah. على 84. Ah. 79. واش 79 est divisible. Et on peut, pardon, on peut Non. لا ما يمكنش. ما يمكنش نزيدو نختزلو. دونك فوالا هذه احنا لقينا probabilité ديال هذا لو نومبر سي. ولكن راه الا جينا درنا اون ديتاي راه تما بقينا غادي نتخربقوا. كي قلتي لي دابا ديستان غادي نديرو كاع تو لي كاب بوسيبل. لي كاب بوسيبل هو نبداو الى عندك كولور وحده والاخرين دو كولور ديفيرونت. Ah. هكا بتقول لي هكا قلتي لي قبيله Ah, ah. ناخذ بلونش وبلونش بيبار بيبار او بيان بلونش بلونش وبيبار Débat. Safi. ياك صافي وندوزو روج Les روج autres couleurs. روج بار روج بار. Rouge, دونك rouge. Rouge blanc. دونك تما بقينا Ah. لان غيكون عندك بزاف ديال الامكانيات كثار. دونك من الاحسن Système. نرجعوا للسيبا صافي. يلا Ah. on retourne à l'exercice. Obtenir donc رسمنا maintenant البي. D. قال لك obtenir au plus 2 boules rouges. Obtenir au plus 2 boules rouges. Qu'est-ce que ça veut dire au plus 2 boules rouges? الماكسيموم ديال لي بول ديال لي بول روج هما 2. دونك على الاكثر جوج ديال يعني الا كثرنا غيكون عندنا 2 بول روج. يعني شنو هما لي زيفونتواليتي اللي ممكن يكونوا؟ دونك دي رياليزي كونت اسكو دي رياليزي شنو فيه؟ يقدروا يكونوا عندنا 2 بلاتي روج. كيف اها بلاتي وي اما روج روج بار ولا روج بار. تري بيان. ولا هادو هما اللي كاينين. بلاتي اما روج بار اما روج وروج بار. روج ولكن بار. نسينا شي حاله واقيلا لان قال لك الا كثرتي تلقى جوج لي روج على وي. الاكثر. يعني اما لقى جوج لي روج وانت هابط اما جوج لي اه روج اما اه ما اما اغبار وحده اما حتى وحده. حتى وحده. اه اغبار. اذا اكزاكتومون. اذا اغبار اغبار. ملي تيقول لك او او بلوس بلس. داكشي اللي بغيتي او بلوس اش كدير تو ديسون كتبقى راجع لتحت اللور. يعني على اه الاكثر جوج يعني كترجع باللور. او موان اش كدير انت او موان كتطلع للفوق. كنطلع.
كتطلع حتى تتكمل دوك لي بول اللي عندك. هذا هو المعنى ديال مم. او بلس او موان. ولكن اتونسيون، راه او بلس ماشي هو الضد ديال او موان، راه شفناها الحصه اللي فاتت. ها. داكور. دونك عطيني البروبابيليتي دو دي، هي كاردينال دو دي Sur sur cardinal de cardinal oméga. oméga. Exactement. Cardinal de D. Donc, يكون إما هاد لا بوسيبيليتي، إما هادي. دونك هنا راه بيناتهم أو. Plus, بيناتهم plus. حسن. إذا غادي ندير الأولى، شنو غادي تكون؟ Il y a تفضل. C1, C1, 2, بلاتي، fois واش الغوج شحال فيهم الغوج؟ 2. ياك دو. Ah, لا fois 4. C2 parmi لا 5. لا 4 4. Quand il y a 4 Non, rouges, 2. Ah, 4. 4 rouges, 3 V et 2 B. Ça fait ça. 4, 3 V, 2 C1 B. parmi 4. Ah, C1 fois parmi 4. Fois C2 parmi 5. parmi les autres اللي غنجمعهم donc 5. 5. سوا يكونوا بلونش و فيرت. مزيان. Oui. بلس. يلا الثانيه اش فيها سي C2 2. parmi 4. اييه فوا. Fois C1 parmi 5. Très bien. Exactement. Plus finalement هاد les trois donc de même type. Oui. Donc غادي تكون 3 parmi combien؟ 3 5. parmi 5. لاحظ معايا هنايا ما كنزيدش نضرب في ذاك عقلتي على ذاك لو كوفيسيون دوردر اللي كندير Ah, non, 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 ريبيتيسيون. simultanément. دونك هاد Donc, الامكانيه on n'est pas استفات استيفا وحده اللي عندك اي استيفا خذ انت استيفا وحده ممكنه في يديك صافي. ah, داكور تري بيان. دونك كاردينال اوميغا قلنا هو 84. فوالا 84. ونحسبوا هذا الشيء، شوف شحال بيعطينا. سي 1 بارمي 4 هي 4. داكور. دونك هذه 4 fois 10 plus 6 fois 5 plus 10. Elle a 84. Et on chauffe. il y a 20 sur 21. Yak. Ah, là, je vérifie avec toi. Il y a 80. Elle a 84. Il y a 20 sur. Sur 21. Très bien. Sur 21. Voilà. Dis donc. La probabilité d'obtenir على الأكثر إلا كثرتي obtenir une boule rouge. شوفوا شحال تقريبا. Oh, c'est une grande probabilité. راه 95%. اذا راه عندنا احتمال كبير هذا ليفينمون ما تنقولش سيغ ولكن بريسك سيغ هذا ليفينمون هذا. داكوغ. دونك واش فهمتي دابا شنو هو البرانسيب دو بروبابيليتي كيفاش دار؟ تنشدو مثلا شوف خلينا في هاد لي بول وخلينا في هادشي. بغينا حنا ندخلوا لواحد ليكسبيريونس، الياتوار. مثلا بغينا نشريو شي اسهم ديال واحد الشركه معينه. هذه سي اون اكسبيريونس الياتوار، مغامره. هذه بحال تنقولوا حنا بالدارجه تنقمروا على الله وصافي. بينا ناخذوا، لان الشركه تقدر تطلع الاسهم ديالها يقدروا يهبطوا في هذاك النهار. الوغ كتشوف انت كاينين دي زيتود تيكونوا دي. الو تي مونطون؟ وي تيكونوا هذوك تيكونوا دوك المحللين الاقتصاديين تيكونوا في البورصه كيعطيوك هما لانفورماسيون، كيبيعوا لك لانفورماسيون. تيقول لك هاد الشركه شحال مثلا ها لي كومبورتمون ديالها في السوق اكسيتيرا. انت كدير الاحتمالات كاملين باش تشوف انت الاحتمال ديال الربح ديالك. كتشد الاحتمال ديال دوك الامكانيات اللي بغيتي كتقسمهم على التوتال، كيعطيك واحد البورسونتاج، كيعطيك واحد الكسر. هذاك هو تنقولوا ليه حنا البروبابيليتي. هي مؤشر، اتفقنا. ولكن واحد القضيه باش نتفاهموا عليها، راه ماشي تنقولوا راه صافي بريسك سيغ، راه صافي سيغ. نو، راه 95% ديال النجاح، راه بقات عندك واحد 5% ديال ليشيك. فهمتي؟ دونك راه 1% يمكن اكزاكت. غير راه ميم 0.1% بحال لي مالادي مثلا. لي مالادي اللي تيكونوا امراض اللي تيكونوا غاغ في لو موند، تلقى مثلا تقول لك 0.1% ولا 1%. ولكن الا حسبتيها باغمي دونك يقدر يجيك الا ما كانش 0%. راه كلشي بروبابل. داكوغ.
La dernière. Obtenir au moins une boule blanche. Obtenir au moins une boule blanche. Oui, Ahmed. Obtenir au moins une boule Au blanche. moins. Au Oui. moins. إذا بلاتي هذا سي دي ياك سي دي. لا سي او. Obtenir au moins une boule blanche. Donc شنو هما les événements ولا les éventualités اللي ممكن يكونوا عندنا؟ Au moins يعني على الأقل تكون بلانش. اه يعني ما تكون كاين بلون. بي باغ اها. ولا هذيك بي ولا باغ هي او. و بي بار حسن جدا. بي بار. ولا يكونوا بي تري بيان ثلاثة بلانش. اذا يعني او موان يعني او موان وحده يعني انت من وحده وانت طالع اما وحده بلانش اما يكونوا جوج بلانش اما يكونوا بثلاثه بهم بلانش. صافي. وي فوالا وكنحسبوا عادي كاردينال دونك لو بروبابيليتي ديال او puisqu'on a une équiprobabilité هي كاردينال ديال او على كاردينال ديال اوميغا وكنديروا دونك كاردينال اوميغا اللي هو 84 حسبناه في السؤال الاول. دونك هنا كنحسبوا combien de boules blanches كاينين جوج ولي زوتر كاين 7. اه Donc, on a C1 من 2, C2 من 7, plus C2 من 2 fois C1 من 7, plus C3. Attention, attention, il y a un petit problème. سي تخو التي اه les blanches هذيك الاخر امبوسيبل حسن جدا. Voilà, exactement. Donc, on va l'effacer. Il y a le nombre possible pour la اه réaliser. Donc, بيكون عندنا هي إما وحدة إما جوج. Donc, il faut وي faire attention. Donc, هنايا je vais effacer avec la dernière. Voilà, exactement. Donc, ça va donner combien? C'est c'est 1 من 7, c'est 2 من 7. Là, je vais le calculer. Il y a 21. Donc, on a 2 fois 21 plus 1 fois 7. Elle a 84. Regarde. Donc, c'est 42 plus 7, il y a 49 sur 13 87. sur 12 7 sur 12, exactement. 7 sur 12. Voilà, Hassan Jida. D'accord? C'est bon? وي Mzian, très bien. Yalla. On continue avec l'exercice 2. Donc, l'exercice 2, qu'est-ce qu'il y a? L'exercice 2. Ah, قال لك l'exercice 2. نعم. fait قال لك 3 كالكولي شي حاجه لا ما كايناش 3. كايناش 3 لان دي دونك اه صافي التمرين الاول ساليناه. داكور. يلا رجعوا لا لوسون، رجعوا نكملوا شويه لا لوسون ماشي مشكل. On va continuer la leçon ديالتنا صافي. Donc, dans une expérience aléatoire, si tous les événements élémentaires ont la même probabilité d'être réalisés, on dit qu'on est dans une situation d'équiprobabilité. Donc, si oméga 1, oméga 2 fait des éventualités Kamlin, ان اوميغا voilà, donc la probabilité d'un événement, ou le cardinal de l'événement est le cardinal de oméga. وي Dans le cas d'équiprobabilité, la détermination d'une probabilité se ramène en général à des problèmes de dénombrement. Donc, je vais le proba de dénombrement. Exemple, on lance un dé non truqué dont les faces sont numérotées, etc. On s'intéresse à la probabilité de A. La face supérieure est multiple de 2. يعني la face اللي كتبان ملي كترمي la face اللي كتبان لك 2 الفوق multiple de 2. كاين 2 4 et 6. 6 Donc, la probabilité pour que cet événement se réalise, il y a cardinal oméga, il y a trois possibilités, elle a 6 total. Il y a un demi. وي صافي D'accord. Yala. Nous d'abord نشوفوا la nouvelle probabilité اللي غادي alors عندنا deux événements, d'accord? Soit B un événement de l'ensemble, deux événements A et B. Alors, on définit sur oméga une nouvelle probabilité. Notez la probabilité, la probabilité sachant B, en posant, ساشون oui, sachant B, je vais donc en notant P de A tel que, alors la probabilité de A
tel que B est réalisé. هادو كيتسموا des probabilités conditionnelles. مثلا سنة في الشهر هاد ساشون. بلاتي باش نفسروها خصنا دي زيكزامبل داكوغ خاصنا ان اكزامبل الوغ اتون انت باقي متبع معايا احمد متبع معايا مزيان وي وي وي. داكوغ الوغ انا غادي نعطي واحد ليكزامبل هنايا وتبع معايا مزيان فيه عندنا غادي ناخذوا واحد دونك غادي نعطيك واحد الجدول غادي ناخذ فيه دونك كيلكو انفورماسيون في واحد الليسي مثلا عندنا واحد 250 تلميذ داكوغ في واحد الليسي فيه مثلا فيه الداخليه نفترضوا ان ذوك التلاميذ دونك هنايا غادي نفرقهم افيك دو كريتير دونك الكريتير الاولاني هو دونك غادي نقولوا لي زيليف دونك هنايا غادي نقولوا انترن يعني انترن يعني ساكن في الداخليه اكسترن يعني ساكن على برا بحال لي كلاس بريبا اكسيتيرا هنا غادي نديروا التوتال هنا دونك غادي نديروا دونك les garçons pour les garçons donc combien de garçons ou pour donc le nombre des filles اللي كاينين في هذاك الليسي فوالا وهنا بيان سور غادي نديروا التوتال ديالهم توتال فوالا وغادي نوزعهم بالطريقه التاليه دونك انا جو رابيل لو توتال دونك لو توتال كامل كاين 250 الف يا بالنسبه للذكور كاين بالنسبه لي زانترن كاين 120 وكاين بالنسبه لي زيكسترن كاين 80 في التوتال ديالهم كاين 200 بالنسبه لي في كاين 20 في دونك وكاين 30 20 انترن و 30 اكسترن في التوتال ديال لي في دونك كاين 50 فوالا هذا بلاتي فيرتيكالمون هذا التوتال بيعطيني التوتال ديال لي زيليف اللي انترن بيعطينا 140 هنا بيعطينا التوتال ديال لي زيليف اللي اكسترن 110. 110 حسب الى بيان سور وهنا بيعطينا التوتال ديال لي غارسون هذا التوتال ديال لي غارسون وهذا التوتال ديال لي في تنقصد بهم بما فيهم لي زيكسترن وانترن فوالا الا جمعتي دونك فيرتيكالمون ولا اوريزونتالمون التوتال ديالهم كاملين غتلقى دائما 250 اللي كاينين عندنا حنا في الديبار دابا هي التوزيع اللي وزعتهم على حسب دو كريتير الكريتير الاولاني هو هذا الكريتير الثاني هو على حسب لو سكس ديالهم داكوغ الوغ دابا السؤال اللي بغيت نطرح هو مثلا الوغ on a مثلا on choisit aléatoirement on choisit un élève يعني aléatoirement غادي مثلا نفترضوا اننا اختارنا élève من هاد 250 élève يقدر يكون في يقدر يكون غارسون يقدر يكون انترن يقدر يكون اكسترن دابا بغيتك تحسب لي لا probabilité des donc calcul des probabilités suivantes alors la probabilité ديال l'événement G alors l'élève est un garçon l'élève est un garçon يلا دونك شنو هي لا probabilité ديال G في هذه الحاله هذه 4 sur 5 0,8. comment 200 sur 250. حسب هي 200 لان تاخذ انت جو سوبوز بيان سور بان لو نومبر دو يعني كاينه ايكوي بروبابيليتي يعني كل واحد عنده احتمال متساوي مع الاخر بانك تختاره اذا كناخذوا لو كاردينال ديال الجي اللي هو 200 على كاردينال ديال اوميغا اللي هو 250 اللي هو كومبيان تقريبا ولا شحال بغيت تقول 0,8. 250 0,8. 0,8 ولا هي 4 sur 5 داكور اللي هي قلتي لي 0,8 فوالا اون فوا لا ليسي بهذا الشكل هذا دابا ليفينمون الاخر اللي بغيت نطلبك هو الاف شوازير اون في يلا اعطيني دونك البروبابيليتي ديال اف البروبابيليتي ديال في هي 50 شحال من التوتال عندنا 50 على 250 نتبع معايا
0,2. Oui, Ah 0,2. très bien. راه جو بونس واقيلا غادي توقف هذيك